خير عمي الله يرحم والديك، نحب نوجه رسالة سي قيس سعيد، سياسي قيس سعيد، الله يرحم والديك، رانا كلنا اولاد تونس، كلها اولادك وانت الرئيس. الله يرحم والديك، عندي بابا مظلوم في الحبس، 11 في العائله، بابا وماما يتخاصموا، ما نسكنوا في بالحفاي تبع سيدي بوزيد، اصلنا راسين من قصرين، يتخاصم ماما وبابا، وبابا يسكن في ولاية تتبع معتمدية حسن فريد اسمها خانقة الجازية، يتخاصموا عندهم 3 شهور، كل واحد ساكن وحده. هيك مشت ماما تاخذ دبش لاخواتي غادي كاتب، مشت للحامه تعمل في حمام وتاخذ دبش، خويا واختي يتقاروا، طلبوا ماما في الفلوس، ونحن حالتنا ما عندناش، حالتنا تشكي ربي، معناها اللي هي افقر معتمدي ولاية حسن فريد. ولد عمي الله يرحم والديك، كان تعمل مزية سي قيس سعيد، الله يرحم والديك، شوف لنا حل. شوف له حل يا سي قيس سعيد. الله يرحم والديك، رانا شعبك، رانا كنا ولادك، يرحم امك، الله يسترك. دعمي عندي بابا شوي ماما طلبوها لاخواتي صغار في فلوس، ما بوش، قلت لهم ما عنديش، يمشوا بيعوا، خذوا ال papier mouchoir، ماما في بالياش، مشوا بيعوا papier mouchoir، شدهم الحاكم في الحامه نتاع قابس. كي شدوهم وبابا ما في بالوش اصل اللي هي ماما واخواتي زوز في الحامه، خاطر ما همش يسكنوا مع بعضهم. بوكو يعيش في سيدي بوزيد وامك في الحامه؟ لا لا، بابا ماما تسكن في بالحفي تبع سيدي بوزيد. اما لكن مشيت للحامه تعمل في حمام وتاخذ شوية باش الاخوات يتقاروا. حالتنا ظروف واحد 11 في العائلة معناها سيد الرئيس، انا 11 في العائله، بابا معاق، معاق ذهني، عنده شيط اعاقه فيها ثلاثة شلطات معناها، وعندي زوج اخوات زوج اخوات معاقين انا، وعندي اختي تقرا في ال fac، واخويا يقرا في الجامعة معناها معاق ثاني، عامل accident حتى حقه ما ظهرش. الله يرحمه. انا نحب نطلب منك حاجة واحده، نطلب راهو بابا مظلوم، راهو مظلوم، راهو كي شد ما في بالوش بالماما في الحامه خاطرهم يتخاصموا. ياك مشى بابا يعمل في حمام، يقول هو ساكن وحده وماما ساكنة وحدها في بلاصة، وفي بلاصة وهذاك وماما في بلاصة. ياك كي شدوا الاولاد يبيعوا في ال papier mouchoir، طلبوا ماما، جت ماما ذماكه مشت للمركز، ده اصدم الحاكم. كي شدوا اخواتك يعني الامن اتصلوا بولي امرهم اللي هي امك. نعم هي. فهمتني؟ مشيت امك للوالده نتاعك. مشيت للمركز. للمركز. ايش قالوا لها كي مشيت للمركز؟ قالوا لها ممنوع واحد، قلت لها ماما راه ما في باليش وراي حالتنا تشكي ربي. يعني إيه هما خرجوا يبيعوا papier mouchoir بعلم امك؟ لا لا، من غير علم، من غير علم ماما. ها؟ من غير علم حتى واحد. ما في بالناش. يعني هما خرجوا مشاو يبيعوا في papier mouchoir من غير علم حتى انسان؟ لا، من غير علم حتى انسان، حتى بابا ما في بالوش بيهم اللي هما غادي اصل هما ماما. واضح. إيه مشى بابا، هو جاي من الحمام، كان يعمل في الحمام وخرج، شدوه. كي شدوه هزوه غادي كذا، قالوا له عادوا هيروا تجارة بالاطفال، هو ما في بالوش بابا اللي هو ثم عليه الظلم، راهو حرام يا سي قيس سعيد، الله يرحم والدي، تام عليك برمزيه، الله يرحم والدي، شوف الرب راهي الدنيا فيها موت، تراني والله 11 في العائلة، معناها نسكنوا في قرية اسمها خانقة الجازية تتبع حسن فريد، راهي افقر بلاصة معناها، والله افقر بلاصة معناها 11 في العائلة، انا واحد من الناس معرس عندي 3 سنين، معناها نسكن مع ماما في نفس الدار، عطتني بيت حاط فيها غاز، اما انا نرقد فيها ونطيب فيها، راهي الظروف. الله يرحم والديك، كان تعمل ما نطلب منك حتى شيء، نطلب منك قيس سعيد، الله يسترك براس وليدياتك، نطلب منك تعفي على بابا، الله يرحم والديك، راهو مظلوم والله، راهو معاق مريض ثاني ما ينجمش، معناه عمره 55 سنة بعمره لا دخل المركز، ما دخلش بعمره لا دخل اصلا، ماشي معناها. شدوه معناها عمره 55 سنة، معناها حتى في الحبس قد كده مربوط نزوروا فيه، معناها ساعة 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 يدوخ في الحبس، قد عنده دوخ، معناها عنده مضروب لهنا في راسه. كان قبل هو صغير يخطف المرمى، طاحت عليه مدري على راسه ولا ساعات ثانيين مرض ثانيين، معناها كان يحصل يطاول لك في المشي ساعة من زمان يدوخ. ما عندوش دواء ما همش عاطينه حتى دواء، عاطينه كان شي اعاقه. ما هوش قاعد يمشي يداوي عليها الدوخه هذيك. هو الحاسين عملية ريباري، عنده شي اعاقه فيها 3 شلطات سيد الرئيس. راهو مريض، ما نطلب حتى شيء والله، لا نطلب حتى شيء معناها والله. 11 في العائلة مع غير خويا اللي معرس، انا معرس وخويا معرس، عنده زوز بنات، خويا خدام مرمى، معناه 11 في العائلة نسكنوا في 3 بيوت، 3 بيوت، وتخرج وتخرج زملاء وتشوف وين نسكنوا. رانا نسكنوا في بلاصة يعيش فيها ذي، معناها فيها الحلوف، معناها تصوروا وانت فيها كل شيء. ساعة ذي بدا نسرح قدام الدار، رايحة تشكي ربي يرحم والدي. انا واحد من الناس هاك تشوف هاك ال sac فيها papier mouchoir وفيها كورونيفيل وفيها حلوى، معناها نبيع ندبر في راسي، معناها يشد فيه الحاكم يفك لي في فلوسي ويسيب فيا. انا نطلب حاجة واحدة، الله يرحم والديك يا سي قيس سعيد، نطلب حاجة واحدة، كلمة واحدة وكاهو، احسبني في مقام وليدك يرحم والديك، رانا 11 في العائلة، نطلب منك تعافي على باب. بو قداش عنده تو؟ عنده 6 شهور من رمضان، 6 شهور ما عندوش حتى جلسه، مازال ما تحكمش. ظلم على الخشادين وظلم علاش؟ انا وربي يشوف من فوق. انا وربي يشوف من فوق، ما عندي حتى شيء، عندي ربي انا راهو عندنا رب. العزوز عندها الدم وعندها الدم في الشحم ومريضه وعندها الدوخ، معناها مرض. انا واحد من الناس عندي عملية، عامل عملية على مستوى زيد، طالبين عليه عملية ب 3.5 مليون في الكلينيك، معناها ما نجمش نحسن نمشي نص ساعة ونرتاح نص ساعة، عملية ب 3.5 مليون. عندي ما اوراق كل شيء، نعالج في بين العفايس، نعالج في سيدي بوزيد، طالبين عليه عملية ب 3.5 مليون، يعني ما قدرتش انا، ما عنديش اش نعمل، نموت نقتل روحي عليه. خلينا اشتر عندنا تو حاليا عندها يجي 10 ايام التالي ماتوا زوز من الناس، شنقر واحد على خاطر من الهم. رانا نسكنوا في بلاصة معناها ريت حتى مزفت ما فيه شيء، معناها كان يحسن حتى كي تصب المطر قسما بالله حتى سميله يتحداه. يا سي قيس سعيد الله يرحم والديك، بجاه ربي نطلب منك حاجة واحدة، يرحم والديك عافية على باب، يرحم والديك الله يرحم والديك بجاه ربي. شو اسم الوالد نتاعك؟ نجم بن عبد العزيز حمدي. كيفية تو نحن نحب نفهم حاجة، ما ثم قانون ما ثم قانون، ماما وبابا يتخاصموا، هو يسكن في خانقة الجيزة تتبع حسن فريد. هو متعاركين ولا مطلقين؟ متعاركين يتخاصموا، كي غير بدو يتخاصموا، عندهم حكاية شهر من بدو يتخاصموا. مريض ما نجمش يخدم، اش يعمل؟ ظروف قسما بالله والنبي محمد. يعني هو خلى الدار، خليكم الدار وخرج مشى. خرج معنا وين مشى؟ مشى سكن في ديارنا القدم، قدم معناها نسكن في خانقة الجيزة تتبع معتمدية حسن فريد. وماما ساكنة ونحن ساكنين في بين الحفايز تبع سيدي بوزيد واللي سين مسعدي. اخرج شوف حالتنا كيفاش، والكلام اللي قلته هذا كل كما تلقيش كما تلقيه ما ثمش منه انا نتعاقب. الله يرحم والديك يا سي قيس سعيد. رانا 11 في العائلة، 11 في العائلة نجري عليها انا. عندي خويا، عندي ولد اختي متوفيه، اختي خلت عمره شهرين معناها، توك عمره 12 سنة، معناها 12 في العائلة، 11 في العائلة ولد اختي 12. الله يرحم والديك يا سي قيس سعيد، بجاه ربي بجاه ربي بجاه ربي، وماذا بيك في اقرب وقت، الله يرحم والديك مزية من عندك انت. ويا سي علاء الله يرحم والدك، كان تعمل عليا مزية استدعاني، الله يرحم والدك استدعاني يجيك انا وماما، الله يرحم والديك يا سي علاء الشابي استدعاني، الله يرحم والديك بجاه ربي براس وليداتك. اسمي غير بن ناجم بن عبد العزيز حمدي، numéro 21 370 614. وكا هو ما عادش ما نجمش نقول لكم حتى شيء. قيز خاطر الظلم راهو ظلم. علاش هكا 11 في العائلة يا رسول الله تعطي فيها في 200,000 باش فك الشيخوخة؟ علاش حتى المنحة قصيتوها نتاع التلامذه؟ علاش ظلم؟ هذا حليل ولا حرام؟ هذا نحب نعرفونا. نا بدني معناها شوف ها في الصيف الصايف شوف ايش لابس، بدني مهلك وبدني مشلط، معناها ما لا معناها من الهم نضل نضرب في روحي، نضل نضرب ونضحك، نضرب ونبكي، مرة نضرب ونضحك، مرة نضرب، معناها دايما يدي سقاء ما نجمش نخدم. نمشي له نقول له خدمني، يقول لي شوف الضرب، يقول لي انت يقرا لغة clochard. يرحم والديك يا سي قيس سعيد، الله يرحم والديك شوف لنا حل، يرحم والديك. خرج الزملاء نتاعينك وشوف رانا 11 في العائلة، الله يرحم والديك كانت تعمل مزيان. ان شاء الله ربي يظهر عايش. بوك وكلمتك الاخرى. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك يا سي علاء الشابي برحمة أميمتك استدعاني بجاه ربي، خلينا نجيك العزوز بجاه ربي، خليني نحكي لك، خليني نفرغ لك قلبي. عمري 21 سنة قسما بالله، عمري 21 سنة، معنى عبارة عمري 70 سنة، نخمم في تخميم تاع راجل عمره 70 سنة من الهم. ويرحم والديك سي قيس سعيد وسامحنا. شكرا. وراك انت ولد، وراك انت الكل في الكل، يرحم والديك. هذا ما نطلب. هاي السلام عليكم.